روزين دو ماتيو نيميرو 5 غادي نبداو ان شاء الله في التقسيم ديالو وبالله التوفيق. روزين دو ماتيو من افخم العطور مشهورة عالميا، والجو ديال يعني الاجواء الباردة والشتوية. فغادي نبداو على بركة الله في التقسيم ديالو ان شاء الله ابتداء من اليوم، وعلى فيه كمية محدودة جدا، كمية محدودة بزاف. البارفان العنبر مع الازهار مع الفانيلا.